من هذا المنبر كنبغي نحيي ونكرم الاستاذ الكبير السي حميد القويط اللي هذه 8 سنين منين عرفته عاد وليت كنحس براسي مغنيه ديال الشعبي، ومنين كنطلع la scène كنغني الشعبي. Donc voilà. شكون اللي كانت القدوة ديالك؟ القدوة ديالك اللي مشيتي على المنهج ديالو؟ لا انا الا خدينا الاسم ديالك كاسم هو مقتبس من الستاتي. لا حتى علاقة، حتى علاقة، هو اسم فني حتى علاقة. والدليل على ذلك هما انهم كاينين اسماء تخداو عيالات تخداو من الرجال ما مشاوش بعيد. اللي كنبغي نقول هو ماشي الاسم هو اللي كي lancer الفنان، العمل ديالو والاجتهاد ديالو ومصداقيته مع الجمهور هي اللي كتثبت. لا استاذه انت تعتبرين من الفنانات زعما اللي ما شاء الله اللي كبيرة، كذلك مشيتي على درب الستاتي كذلك من الفنانين الكبار. هادشي اللي قلت ربما كتلعبوا faux niveau داكشي ديال الاسم ديال الستاتي. لا انا صراحة ما مشيت حتى لشي مدرسه، ما قصت حتى شي مدرسه من المدارس الشعبية اللي كاينين. انا المدرسة الوحيدة اللي استفدت منها هي مدرسه حميد القويط، هو اللي عطاني style ديالي خاص بيا في الشعبي، هو اللي عطاني des programmes اللي كنطلع بهم les scènes. كنوجه له تحية كبيرة، فنان كبير على راسي وعيني. كلمة اخيرة للجمهور ديالك. كنتمنى نكون عند حسن ظنكم وتشوفوني يا ربي كما كنتو كتشوفوني شحال هادي ودابا وغدا وبعدو حتى النهار اللي نحبس الفن. بالنسبة واش غادي نشوفوك في التمثيل ولا؟ علاش لا، كاينه موهبة زوينة ديال التمثيل عندي، كاين شي حويجات مخبيين لكن مازال ما جاتش فرصة ديال شي حد اللي يعني كاين عروض، كاين des propositions كلشي. انا كنرحب غير تكون شي حاجة اللي تزيد ترفع من المستوى ديالي واللي تزيدني قيمة مضافة على شعبيتي باش ما نخسرش شعبيتي.